يا الله. السلام عليكم شباب. شباب موصيني على فناجز مستوى حلو، حجمهن حلو، ماكسات. موجود عندي ذني زوج ماكسات، طايرة وفحل، حجمهن كلش حلو. سعر الزوج 110 شباب، سعر الزوج 110. مكاني بغداد الحسينية مال الراشدية. الرقم مالتي راح اخليكم اياه بالوصف، اضافة الى الرقم مالتي الروابط مال القنوات البقية اللي يحب يشترك بيهن نتشرف بيه، لان الطيور مال صديقي شباب. وطيور مال محمية، راعيهن موجود ومبزر من عندهن. سعر الزوج 110، مكان بغداد الحسينية مال الراشدية. اللي يريد يشتريهن يتواصل وياي وان شاء الله ما اقصر وياه.